تخيل معايا تجيك دعوة من عند لاعب عالمي، شخصية مشهورة في العالم، دعوة باش تمثل بلادك المغرب في واحد التظاهرة احتفالية وصغيرة من كل دولة، وتجي شوف تيفي حاقدة عليك لأنك ملي كتعيط ليك دير معاك شي لقاء ولا شي حاجة كترفض لأنك ما كتحملش هذيك القناة، لأن إلياس المالكي ما كانش يحمل هذيك القناة وكان تيسبهم وكان تيقولها هكاك بوجهه، تيخرج وتيقول أنا ما تنحملهمش. وباش عيط ليه بيكي دار واحد ندوة صحفية صغيرة، جاب شي 4 ديال الصحافة وقالها، قال بارك عليا غير هاد 4 الميكروات نقول فيهم داكشي اللي بغيت نقول، ونقول اللائحة ديال اللعابة اللي غندي معايا لإسبانيا. ما قالش ما جبتش شوف تيفي ولا عايرهم ولا سبهم، هو فايت عايرهم، ولكن في ديك اللحظة ما هضرش، قال جبت غير هاد 4 ديال الميكروات، 4 ديال الصحافة، غنقول داكشي اللي بغيت نقول. يجي شوف تيفي تحقد عليك، تسناك دير live وتتفرج فيك 9 ديال السوايع وما قلتي حتى شي حاجة اللي تضر، فقط واحد اللقطة ما فيها ما كاملاش دقيقة فاش هضر على الأمازيغ وقال الشلح غيبقى غاشلح، شداتها شوف تيفي، عيطات على محاميين خلصاتهم، جابت جمعيات خلصاتهم باش ينوضوا ويهضروا ويرفعوا دعاوي قضائية. في حين كاين واحد streaming آخر في السعودية وفي دول أخرى جاتهم الدعوة من عند بيكي، ناض الصحافة ديال بلادهم والإعلام ديال بلادهم كيشجعوه باش يمشي ويمثل بلادهم. حنا واحد جاتو دعوة غيمشي غيمثل البلاد، نضنا طيحناه، ناضت شوف تيفي طيحاتو. شوف تيفي ماشي شي صحافة، شوف تيفي مديورة بحال داك الشكل ديال ديدي في ميريكان، باغي يسيطر على كل شيء، هو مول الكلمة، هو خصو يكون حاضر في كل شيء. هي شوف تيفي باغا تكون حاضرة في كل شيء، باغا أي واحد تعيط ليه يجي يهضر معاها تهضر معاه، ما جاش غتنوض ليه. كانت نايضة لعادل الميلودي، كانت نايضة الرئيس ديال الرجاء اللي مشى بحالو، كانوا سيدي قالوا لي اجي نديرو معاك حوار ونسولو، قال لهم لا هذوك غير شوف خي ما تعيطوش ليا، بقاو عليه بالمعيار. هذيك الفنانة اللي مات لها راجلها ريم فكري عيطوا لها باش يسولوها ما بغاش تجي، بقاو عليها المغنية المراهقة كذا، راجلها فاش كان خدام وهي فاش خدامة والفلوس اللي عندها من جابتهم وخاص الدولة تدخل. وهاد الأيام نايضة على واحد المؤثرة سميتها أسماء بيوتي، خاص الدولة تدخل وتشوف هاد الفلوس اللي كتجي واش كتخلص الضرائب ولا لا، وراه قالت لك كتصرف مليون في النهار. خلينا حنا من هادشي كامل، عطيتكم معاه مثال. شوف التيفي ملي كي شي واحد ما تيبقاش يحملها وما تيبغيش يبان عندهم، كيوليو هما ضدو، تيديروا اي حاجة باش يطيحوه واي حاجة باش يكرهوا الشعب فيه. وهادشي اللي وقع. تخيل معايا دابا انت جاتك دعوه عالمية باش تشجع ولد بلادك وتهز به اللي غيمثلك، تجي انت طيحو، حشومه كاع.